السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة أم عبد الله مع الأدوية النبوية. أختي الكريمة، أختي الحبيبة، أخواتي الأحباء الكرماء الأعزاء الأفاضل، كيف حالكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير وسعادة إن شاء الله، وكل السعادة كلها في تقوى الله وطاعة الله. ولست أرى السعادة جمع مال، ولكن التقي هو السعيد. أختي الكريمة، أختي الحبيبة، أخواتي الأحباء الأعزاء الأفاضل الكرماء، إن شاء الله يا حبايبي هنتكلم عن فوائد النعناع. هنتكلم عن فوائد النعناع يا حبايبي، وقبل أن نبدأ سمعان هذا الفيديو يا حبايبي، فلا تنسوا الاشتراك واللايك وتفعلوا زر الجرس ليصلكم منا كل جديد إن شاء الله بأمر الله سبحانه وتعالى. أختي الحبيبة، خواتي حبايبي الكرماء، إن شاء الله يا حبايبي هنتكلم عن فوائد النعناع. الخطوة الأولى حبايبي، النعناع يمنع يا حبايبي القي. النعناع يمنع القي ويمنع الغثيان ووجع المعدة، وينقي الصدر والربو والسعال والبلغ، ويطرد البلغم الفواق. والنعناع يطرد الديدان مع العسل، ويسكن وجع الأسنان إذا مضغ. ويقوي النعناع يقوي القلب، ويقوي القلب مع المستكة، ويهدي الأعصاب والجهاز الهضمي. النعناع يقوي عمل الكبد والبنكرياس. النعناع يعالج السعال والربو والتنفس، يعالج السعال والربو والتنفس. النعناع يدير البول. النعناع علاج للبواسير، ضمادا أو الغرغرة أو الغرغرة بالماء المغلي. الماء المغلي منه يفيد اللثة. الماء المغلي منه يفيد اللثة والأسنان. والنعناع يدمل القروح بدقيق الشعير، ويشد المعدة بماء الرمان. النعناع يقطع العرق. النعناع يجبر الكسر ضمادا مع الأسى. وماؤه إذا طبخ بالسكر كان شرابه قاطعا لأنواع الصداع. كان قاطعا لأنواع الصداع. علاج برضو مسكر للمغص، علاج للمغص. النعناع الأخضر مفيد للمغص، مفيد للسعال، مفيد للأعصاب، مفيد للربو، مفيد للصدر، مفيد للسعال. احنا اتكلمنا مفيد لضيق النفس، مفيد للبواسير، ومضر للبول، ومفيد للثة والأسنان، مفيد للمعدة. يعني احنا عدينا فوائد النعناع يا حبايبي. والنعناع مش غالي، النعناع موجود صيف وشتاء، ومش غالي، وفي عندي الخضار، وبسيط يعني، ومش خالي من كل بيت. والنعناع بسيط وسهل، وإذا مرضت فهو يشفين، والشافي والله رب العالمين. وربنا يشفينا ويشفي مرضى المسلمين، آمين يا رب العالمين. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإذا عجبكم هذا المشهد يا حبايبي، فلا تنسوا الاشتراك واللايك وتفعلوا زر الجرس ليصلكم منا كل جديد إن شاء الله بأمر الله سبحانه وتعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.